اهلا وسهلا، نهار جديد وصفه جديده كما عودتكم كل نهار. انا كنتقاسم معكم لي غوبا اللي كندير في الدار ديالي. اليوم غادي ندير معكم واحد بيتزا كتجي بحال ديال اللي كتشريو في المحلات، بيتزا ديال لي بروفيسيونيل سهله. غادي نديرها معكم من العجينه ديالها، من لاباط حتى لا غارنيتور. داكوغ، غادي نبدا معكم باش ما نكثرش عليكم بزاف تاع لي زانغريديون. انا قررت نبدا معكم اولا بالعجينه، المقادير اللي غنحتاجو في هذه العجينه، وابخي ندوزو المقادير ديال لاباط. الو، غادي نحتاج 2 كيسان ديال الدقيق الابيض، 2 كيسان ديال الدقيق الابيض. هذا الكاس كيدير 200 غرام. 2 كيسان دقيق الابيض وكاس ديال الفينو اولا كاس ديال دقيق القمح الصلب السميده الرقيقه. غادي خصني 2 ديال الخمارات هكا ديال البولونجير، هادو فيهم 11 غرام، ولا 2 معالق كبار ديال الخميره الطريه، خميره ديال الخبز. وغادي خصني شويه ديال الزعتر، هذا اختياري، ما كتحملوش ما كتبغيوش في الماكله ما ديروش، ماشي ضروري. ونص كاس ديال زيت الزيتون، الماء الدافئ على حسب الخليط، يقدر يكفيني هذا الكاس، ومعلقه صغيره ديال الملحه. غادي نهضر مع الناس اللي ما تعرفوش العربيه، مالوغوزمون هاد القناه ما فيهاش غير العرب، ولكن عندي اصدقاء كذلك فرنسيين اللي يطلبوا مني نهضر معاهم بالفرنسي المتواضع. Alors aujourd'hui je vais faire avec vous une pizza juste magnifique. Cette pizza là, si on dirait vous l'avez achetée chez les professionnels. Alors suivez avec moi les étapes. Je vais vous dire les ingrédients tout d'abord. Je vais commencer par la pâte de pizza. La pâte à pizza, je vais avoir besoin de 2 verres de semoule, 2 verres de farine blanche. Ce verre là il me fait 200 grammes, c'est-à-dire en tout on a 400 grammes. 400 grammes de farine blanche. On est bien d'accord. Un verre de semoule extra fin. Un verre de semoule extra fin. Le verre il fait toujours 200 grammes. D'accord? 400 grammes de farine blanche, 200 grammes de semoule fin. D'accord? Un demi-verre d'huile d'olive. 2 sachets de levure de boulanger. Là, comme ça, voilà. 2 sachets de levure de boulanger. Ce sachet, il fait 11 grammes. Du coup, il va falloir 22 grammes. Ou bien 2 grosses cuillères à soupe de levure de boulanger. Une cuillère à soupe de thym. Le thym, c'est facultatif. Vous voulez le mettre, vous pouvez le mettre. Vous aimez pas, vous mettez pas. Il n'y a aucun souci. Une petite cuillère à café de sel. Et le sel, toujours, il reste à ajustir. Vous pouvez rajouter quand vous pouvez enlever. Et un verre d'eau tiède. On va passer à la préparation de la pâte. Restez avec moi. انا جبت القصعه ديالي، انا غادي نعجن لكم اليوم في القصيعه ديالي. قبل ما نبدا العجينه je vais préparer d'abord la levure. غادي نقاد d'abord الخميره. Je prends le sachet de levure, je mets dans un bol. غناخذ هذاك الساشي تاع لا ليفور نديرو في الخميره ديال الخبز، نديرو في واحد الزلافه، والثاني فوالا. Je mets un petit peu d'eau tiède bien sûr. Voilà. Et je mélange. ونخلط مزيان حتى كتذوب ليا هذيك الخميره مزيان، وتنخليها دو كوتي، جلالات دو كوتي حتى فوالا. Et je la mets de côté. Voilà. Je prends le premier verre de farine blanche, le deuxième verre, الكاس تاع الدقيق الاول والثاني، et le verre de semoule، الكاس تاع دقيق القمح الصلب. Je mélange les deux. Je rajoute le thym. كنزيد هذاك الزعتر ديالي، راه الزعتر كيجي واعر مع لي بيتزا، صراحه كيجي غزال. وناخذ انا الملحه كنديرها بيديا، مي vu qu'il y a des gens qui préfèrent qu'on fait tout en grammage, on va faire tout en grammage. Regarde, et une cuillère à café bien remplie. Voilà. معلقه صغيره عامره د الملحه. Et je vais commencer à mélanger à la main toujours.
غادي نبدا نعجن ابيتريغ ما بات هكذا، نعجنها بيديا. نتمنى الصوت يكون كيتسمع. انا بعض المرات كنسى راسي، كنبقى غير نهضر بشويه كنسى مع راني كنصور، مي بون سي كيستيون دابيتود. فوالا نردوا البال، ما نديروش هذاك الماء كله، راه مازال عندنا الخميره. faut faire attention à ne pas mettre toute la quantité d'eau parce que j'ai la levure, hein, faut pas. Voilà. هذاك الطحين كله غتجيني عجينه قاصحه. ابخي غادي نبدا نزيد ليها لا ليفور. هنا فاش كتجيني هذيك سميتو ديال العجينه ديال البيتزا كتجي زوينه بصراحه، كتجي زوينه هكذا. كنزيد وكنعجن. فوالا باش نرجعو لا ليفور. راه قاصحه العجينه، راه بالعاني خليتها قاصحه باش نعاود نزيد لها هذيك الخميره وتدخل لها. انا هاد الكميه ديال الطحين اللي استعملت غادي دير لي 3 ديال البيتزات صغيورين اولا 2 كبار. La quantité de la farine que j'ai utilisée, ils vont faire 2 grosses pizzas familiales maxi ou bien 3 petites pizzas. Moi personnellement نعجن ونزيد الخميره، نعجن ونزيد الخميره حتى نكمل هذيك الكميه كلها ديال راه ما خصنيش نزيد الخميره خطره وحده حتى تعجن هكا، راه مازال قاصحه عاد العجينه. في continuer comme ça, je malaxe et je rajoute la levure, je malaxe et je rajoute la levure jusqu'à ce que je finis toute la quantité de levure que j'ai préparée auparavant. Voilà, restez avec moi. Voilà, là j'ai bien pétri ma pâte. J'ai rajouté toute la levure. Regardez, il ne me reste plus rien. هذيك الخميره كلها شويه بشويه. وهاد الكميه ديال العجينه ديال الطحين دات ليا كاس شويه د الماء، كاس د الماء، والماء كيبقى طبيعه الحال على حساب الطحين ديالكم. Voilà. Après avoir rajouté toute la quantité de levure que j'ai préparée, là c'est bon, ma pâte elle est bien homogène, facile à travailler. Et la quantité de farine que je vous ai dit, les 2 verres de farine et 1 verre de semoule, j'ai utilisé un verre d'eau tiède. D'accord. Là je vais faire quoi? دابا اش غندير؟ بقى ليا زيت الزيتون. هاد المرحله انا كنضيف زيت الزيتون شويه بشويه ماشي كلشي كما ديما. Là cette étape là je rajoute de l'huile d'olive وكنعجن شويه بشويه، ما كنبغيش تعجن غير pour qu'il absorbe l'huile d'olive. l'huile d'olive à la fin. الكاس تاع زيت الزيتون شفتوا نتوما راه كيشرب زيت الزيتون، انا بصح طول l'huile d'olive متبغيش تعجن بزاف. نحلها مازال هكا، نزيد الكميه الاخرى نقسمها على 3 المرات. جو فيغ ان 3 étapes. فوالا وعاوتاني نشرب كنديها وكنجيبها، راه ماشي شي عجينه. هانتوما حتى كتحصلوا على واحد العجينه طريه كتجي ساهله في الخدمه. j'ouvre encore ma pâte une dernière fois et je rajoute le reste. Voilà. الزيت كلها ما بقات عندي ولا قطره، دخلت الزيت ديالي كلها في هاد العجينه. فوالا là j'ai fini toute la quantité de l'huile d'olive que j'avais. Là regardez,
j'obtiens une pâte vraiment lisse. Si vous pouvez le voir, vraiment lisse. Que je peux facilement. Voilà, c'est ça la pâte à pizza. Donc je vais faire quoi maintenant? اشنو غادي ندير دابا؟ سمعتها مزيان. غادي ناخذ واحد البول، بول ولا شي بواطه ولا شي زلافه. غادي ندير لاباط ديالي في الوسط وغادي نفيلميها. Je vais la filmer à l'aide d'un film alimentaire et je vais la laisser reposer. Vraiment, je vais la laisser. Ça dépend la température. Hein. Là, il fait chaud. Par exemple, aujourd'hui, je vais la laisser 30 minutes jusqu'à ce que je vois qu'elle a vraiment bien gonflé et bien doublé de volume. Et on se voit après. Donc, غادي نخليها تخمر مزيان. واحد انا عندي الحال سخون، اليوم عندنا الحال سخون بزاف، غادي نخليها واحد نص ساعه وتبقى على حسب الجو. غتخليوها تخمر مزيان حتى كتضاعف الحجم ديالها وغادي نتلاقاو من بعد. ولكن قبل هادشي كله غادي ندوزو لي زانغريديون تاع لا غارنيتور كو جو في utiliser اللي غادي نستعمل في هاد البيتزا. Là on va passer, je vais vous montrer qu'est-ce que je vais utiliser aujourd'hui pour garnir mes pizzas. Restez avec moi. Voilà, انا بالنسبه لا غارنيتور اللي غادي نستعمل اليوم باش غادي ندير انا هاد البيتزات اليوم كما قلت لكم. غادي ندير 3 صغيورين مختلفين الاذواق. غادي تخصني شويه ديال الكفته، un petit peu de viande hachée، لي كناكي ولا لي سوسيسون ولا كل واحد اش كيقول لهم. بالنسبه للناس اللي ما عارفينهمش غنجيب لكم لومبالاج تاعهم. هما هادو، ها هما لي كناكي. فوالا كنقطعهم دي بتيت رونديل ونديرهم في واحد لا بيتزا حتى هي كتجي غزاله، كتجيب لا صوص بلونش وشيفر. بالنسبه للناس اللي متوفر عندهم هادشي غير جربوها راه كتجي واعره. وثالثه لو طون، غادي نديرها بالطون بالتونه. وعندي الفرomage غابي هذا الغريير. عندي لا صوص طوماط مازال اللي با انكور مازال ما نسمتهاش، اللي با انكور اسيزوني، جو في الفير تو سويت. عندي الموتزاريلا، ها هو عندي دوبل تاع الموتزاريلا غادي نقطعها مربعات باش تجيني سايحه مزيان. وعندي واحد 3 ديال لي مورسو تاع الفرomage دو شيفر غير بور لا بيتزا او كناكي. فوالا بيرسيل، شويه ديال القزبر، لاي، شويه ديال البصله مجففه. الوغ لي زيرب دو بروفونس باش نسمو لا صوص طوماط ديالي. لي زيرب دو بروفونس بور اسيزوني ما صوص طوماط. Du sel bien sûr et du poivre. Voilà. Alors et la crème fraîche, il faut pas oublier ça, c'est هذه la crème fraîche القشده طريه باش غادي ندير لا صوص بلونش ديالي. فوالا دونك اش غادي ندير دابا؟ نحيد عليا هذا الشيء. غادي نجيب واحد القطعه ولا ان بلونش. Je vais commencer à faire à couper mes knackis. Les knackis. Voilà. غادي نقطعهم دوائر. هذه تاعت البيتزا تاعت الكناكي كيجي فيها هذاك الذوق ديال المدخن ديال الفيمي واعره صراحه. ما ديروهمش رقاق بزاف حيتاش كيتلواو في الفران، كيجيو بحال ما عرفت كيجي كيتلواو. المهم ما عرفتش غادي نقولها لكم. خليهم هاد ليبيسور هادي. فوالا غادي نقطع. انا لي بيتزا ديالي كيجيو بيان غارنيو صراحه، والله الا كيجيو بحال ديال البيتزيريا. والله انا كنديرهم دائما، ولادي اشاك فوا كنديرهم كيعجبهم البيتزا. واش خاصني نديرها هكا في الدار ونعرفوها شنو فيها، ولا ناكلوها ولا نشريوها سمدي غيان. Voilà, les knackis sont prêts. Je les mets de côté. Je vais faire quoi maintenant? Je vais me laver les mains. Voilà. Alors, d'abord, غادي ندوز التتبيله ديال les boulettes de viande hachée. Là, je vais faire l'assaisonnement de boulettes de viande hachée. التتبيله ديال الكرايه ديال الكفته. غادي خصني بيرسيل، قزبر، شويه د القزبر مجفف بيان سور. انا مجفف حيت عندي مجفف. ابخي الا عندكم طري تقدروا ديروا طري. دو لاي، يا ربي، دو لونيون، سمحوا لي. لونيون، البصله المجففه، لونيون سيشي، حتى هي كتجي زوينه مع البصله مع الكفته. علاش كندير هذه مجففه؟ ما كتلقش ليا الماء في الكفته ديالي. عفوا. لي زيرب دو بروفونس، الاعشاب المنسمه.
ندير فيها حتى شويه صافي. بوافر اتونسيون اي سيل البزار والملحه. الملحه فوالا. لا جو في ميلونجي يديا كوم دابيتود. انا تنخدم بيديا كناسيزوني مزيان. هاد لي بوليت ما خصهمش يجيو عاوتاني فاد صراحه. البيتزا واخا البيتزا كلها بزاف تاع نكهات، راه كاين لاصوص طوماط، كاين البصله، كاين هذا، مي كوميم حتى الكفته خصها تجي شويه حتى هي عندها اللوغ ديالها. داكوغ فوالا. كيسكو جو فير ماتون؟ جو فير دي بيتيت بوليت. ها هي خلطتها مزيان. غادي ندير دي بيتيت بوليت غير هكا صغيورين. فوالا. Alors je vais continuer à faire mes petites boulettes comme ça. Je vais finir la quantité de viande hachée que j'ai et on se voit tout à l'heure pour la garniture de l'assaisonnement de coulée de tomates. غنتلاقاو من بعد باش نديرو التتبيله لا بوري ديال لا طوماط ولا هذاك لا طوماط اللي عندي ما عرفتش نقولها العصير ديال لا طوماط كولي دو طوماط. فوالا ا تو تالير. فوالا انا درت لي بوليت تاعي ديال الكفته غادي نديرهم de côté. Je vais passer à l'assaisonnement de la purée de tomates. Alors, du sel, un petit peu de sel, du poivre, je suis à l'melha, je suis à l'zar, les herbes de Provence, achat monsima. Ça fait entièrement le temps, donc ما نديرش زعتر في la sauce parce que déjà راه كاين في هاد العسل موسمه. Un petit peu d'oignon séché, شويه د البصله et du persil et c'est fini. وشويه ديال القزبر وسالينا. Je mélange tout ça. هاني كنحرك هادشي كله. انا راه كنستعمل غير الكولي ديال لا طوماط، ما كاينلاش ندير داك هو راه احسن لا طوماط هكا فريش تحكوها وطيبوها. مي بون غاني دو طون ديجا هادشي فيه بزاف تاع لي زيتاب باش نربحوا الوقت. راه حتى هادي راه كتجي مزيانه وسريعه وبنينه سورتو. دونك هاني وجدت دابا كلشي، وجدت هذا الطون راه واجد مثلا لي بوليت. دابا جو في كونتيني اتوندر ما بات باسكو مازال ما خمراتش. اون اتوندو انا كندير معكم داكشي اون ميم طون، ما كاينش لا مونتاج ولا والو، راه كنصور كنحط الفيديو ديريكت. En attendant que ma pâte double de volume, on se voit tout à l'heure. Et moi, entre temps, je vais commencer à couper les petits dés de ma mozzarella. A tout à l'heure alors. فوالا من بعد ما دازت 20 دقيقه كما قلت لكم على البيتزا ديالي. ها نتوما كتشوفوا تضاعف الحجم ديالها. Après 20 minutes d'attente, vous avez vu, regardez ma pâte, elle a doublé de volume. Voilà. هي تحت الحجم ديالها مزيان. maintenant il est prêt à l'emploi. دابا راها جاهزه باش نديرو البيتزا ديالنا. غير قبل ما ندير البيتزا انا بغيت نوريكم واحد لاستيوس عندها علاقه بلا كوزين بيان سور. هادو واحد لي مول شريتهم، ماشي لي مول، لي بلا ديال الفور، الصينيات ديال البيتزا شريتهم في ليدل راه معروف عندنا هنايا. بالنسبه للناس اللي مازال ما اللي كيزيتيو باش يشريوهم غير شريوهم. هادو سي غنوريكم، خبيت لومبلاج اكسبري باش نوريه لكم. هما هادو هما شريتهم في ليدل، زعما زوينين البيتزا، كتقدروا طيبوا 4 البيتزات خطره وحده. بالنسبه للناس اللي عندهم فرن عالي ils sont super bien pour la cuisson des pizzas et même pour la taille je trouve que c'est trop bien pour faire 3-4 pizzas différentes garnitures. Franchement c'est bien. Et ce qui est bien aussi c'est que on les fait cuire d'un seul coup. Voilà, si on a un four haut, franchement on peut faire cuire 4 pizzas, 3 à 4 pizzas. Voilà, du coup regardez avec le سيبور مع السيبور ديالهم كيدخلوا الفران. كندير هذه وحده هنا، وانا غندير غير 3 اليوم، غنستعمل غير 3 ديال السنيات. ديجا راه استعملتهم، ديجا طيبت فيهم، جربتهم عاد غادي نشاركهم معكم. وانا باش كنحافظ على الصينيات ديالي راه ما تنغسلهمش من بعد، جو لي لاف با ابري، جو مي كارط تاع البابي كويسون على على الغونديل هكا باش نحافظ على البيتزا على الصينيات ديالي يبقاو عندي مده طويله. فوالا كندير هكا، جو مي بابي كويسون دون توت لي فوالا والفرا. فوالا
Et je vais commencer, voilà, ça c'était juste une autre parenthèse pour vous dire, voilà, c'est l'astuce que je fais pour gagner du temps, pour faire 3 pizzas d'un coup, au lieu de faire une et attendre qu'il finisse sa cuisson, après la deuxième, et voilà, voilà. أنا كندير هذه هي الطريقة اللي كندير، بلي تحت على هاد اللعيبة، راه صراحة راه مزيانة. غير اللي ساكنين هنا عندهم اللي يدو حداهم غير سيروا شريوهم، ما عرفتش باغي كاينين ولا هادي صافي راه شريتهم صافي لونطون. بون غادي ندوزو دابا العجينه ديالي، غادي خصني شويه تاع لا سمول، ان بتي بو سمول، نحيد هذيك العجينه ديالي من البول غير بشويه راه خامره. فوالا نحيد كلشي. فوالا وغادي ندير 3 بيتي بول، وحده ثانيه شويه نكثر على هذه ان بو بري يكونوا متساويين شويه. فوالا شفتوا راه كتجي خفيفه، سي فريمون تري ليجي. كندير لا سومول دائما. Voilà la première pizza. La deuxième. Donc on la semoule. Deuxième, arrête de la semoule, hein, ça touche. Voilà. Et la troisième. J'ai à peu près le même poids ou la même taille. أنا بغيت نديرهم هكا صغيورين باش ندير بزاف تاع. عندي اللي كياكل الطون، كاين اللي ما كياكلوش، كاين اللي كياكل اللي ما كياكلش الطون القمه ياكل هذا، ياكل الكفته. بون فوالا غادي نبدا انا غير هكا بيديا، غير افيك مي دوا هكذا توجور لا سمول. شوفوا ها جابوي سور لي فوالا سور لي بور هكذا، et je laisse un petit peu de pâte au milieu. كنورك على الجناب هكا وتنخلي شويه ديال لا بâte au milieu، داكوغ في الوسط. علاش؟ باش ملي نجي انا خصني الجناب نخليهم هكا واسعين. شوف معايا غير هاد الطريقه غادي نستمر هكذا حتى نلقى لا طاي، حتى نوصل لا طاي ديال سميتو، راه غير على دو مي دوا، سي با لا بوم دو لا مان، سي جوست لي دوا. فوالا كنستمر هكا غير بيديا بلا غولو بلا والو، مره كندير لها هكا باش نوسعوها. فوالا نجمع لا سمول ديالي اي جو كونتينيو حتى كنحصل على الحجم ديال، وديروها غير ديروها رقيقه، غير الجناب هادو اللي تخليهم شويه عرض، غير الجناب ديالي. فوالا وكنستمر هكا حتى نحصل على لا طاي اللي بغيت انا. هانتوما هنا دابا كنوريك على الوسط باش توسع، شفتوا؟ عاوتاني بيان راه كتجبد بوحدها لا سمول او ميليو. فوالا شفتوا هانتوما بدات كتشد ديال الفرن ديال البيتزا ديال برا ديال المغازا ديال لي بيتزيريا. فوالا كنخلي هاد الجناب هكا باش تجيني فريمون بحال ديال سميتو، راه كتجي فريمون هشيشه في الطياب. دونك ما غاديش نكثر عليكم في الهضره، بغيت ندير معكم غير وحده باش تشوفوا الشكل ديالها. فوالا وتنورك على الجناب غير بيديا هنايا، ماشي هنايا، ما كنبسطوش، ما كنديرو غير هكايا، غير بيديا هكا الصبعان ونجبد هكذا. اخر مره صافي غادي نجيب المول باش غادي نحطها ديريكت. فوالا نحطها في المول ديالي وتنقدها. فوالا تجيني شكل دائري. وعاوتاني واحد الحاجه، هاد لاباط راه ما كنتقبهاش، لاباط بيتزا لا بيك با، نخليها هكا ما تنتقبهاش، ما كاينلاش فاصون. ندير هادي وندوز ندير الاخرين وغادي نستمر هكا تندير الاخرين باش ندوز معكم لا غارنيتور باش نوريكم كيفاش كنغارني هاد لي بيتزا دي.
البيتزا ديالي لا باتا بيتزا كلهم بثلاثه. ها هما نتمنى يكون كلشي واضح. ندير غير شويه د البلاصه هكا. فوالا غادي نبدا دابا ندير معكم لا غارنيتور. كما قلت لكم جو بيك با مي باتا بيتزا ما كنتقبهمش بلا فورشيط، ما كاينلاش. دونك غادي ندير، نتمنى يكون كلشي باين كيف سميتو. غادي ندير الاولى تاع بيون داشي، وما كنوصلش للجناب داكوغ. دوك الجنيبات خصهم يبقاو بيضين باش يبانوا لينا في. غادي تشوفوا الشكل ديالها من بعد وغادي تحكموا ديك الساعه. دابا راه ما عرفتش غادي تفهموا شنو بغيت نقول لكم. نزيد شي شويه لاصوص طوماط. فوالا وكما قلت لكم الكفته راني ما طيبتهاش من قبل، حيت الاش حرتها من قبل كنديرها في البيتزا ديالي كتنشف. انا جو لا في با كوير اوبارافون، جو لا مي ديريكتومون كوم سا اي جو في كوير تو دان كو. غادي ندير الكفيتات ديالي. او باردون، قبل ما ندير نسيت، قبل ما ندير الكفته غادي ندير الموتزاريلا. هي الاولى كندير الموتزاريلا. كندير لكم لي زيتاب تاعت البيتزا تاعت. فوالا موتزاريلا مزيان. من بعد راه غادي تذوب. تجمعي الموتزاريلا دابا، صوص طوماط موتزاريلا. لا ندير الكفتات ديالي هكذا. نشوف فيك ما نسيت شي حاجه او ميم طون سي با ايفيدون. فوالا ندير هكا جميع الكفته ديالي. نتمنى يكون كلشي باين وراه ساهلين، وانا كنقول لكم غادي يجيو واعرين. غير ديروا بحال هكذا غادي كتجي غير ناجيه. لو غرويير من الفوق ماشي شويه من الفوق. راه ما كنديرش دوزيام كوش ديال الكغيير ملي كيطيب صافي. هادشي اللي كندير ليه خطره وحده. يعني فيلي دويل دوليف، شويه دويل دوليف. فوالا هكا. فوالا طلع نبي. هذه البيتزا ديالي الاولى واجده. غادي نديرها في السيبور. Elle est prête à enfourner. Je passe à la deuxième pizza, celle que je vais faire avec les knaki. راح كنغوت. فوالا غندير الصوص طوماط. ما نديرهاش بزاف كما قلت لكم. غادي ندير ليها لا كريم فريش. كنبغي غير شي شويه تاع لاصوص طوماط بزاف في التحت، غير على حساب لا كولور ولوغو. كما قلت لكم لاصوص طوماط سي لا سول شوز كي اسيزوني في لا بيتزا. راه الحاجه الوحيده اللي اسيزوني باش تعطينا شويه ديال اللوغو. راه خصنا نديرو لها. ندير لي كناكي ديالي. علاش كندير لهم لا كريم فريش؟ باش ما يقساحوش تو سامبلومون، ما ينشفوش في الفران. تعرفوا هذا راه اللحم المدخن راه دغيا كينشف. هو اصلا ديجا في لومبالاج ديالو راه كتجيبوه غير كتسلقوه صافي راه كيكون واجد. انا راه تنستعملو في البيتزا كيجي صراحه كيجي زوين المذاق ديالو. واخا هكا كندير شي شويه تاع لا كريم فريش. غتجيكم شويه بيزار لا سيزونمون، ولكن صراحه صدقوني رائعه روعه. هذه كاع هذه هي المفضله عندي انايا، انا وولدي هذه هي المفضله عندنا. كندير لا كريم فريش. ندير كميه مهمه تاع لا كريم فريش فوق لي كناكي. كندير عفوا كندير الموتزاريلا كما قلت لكم. موتزاريلا هكا بيان. قطعتها مربعات. علاش؟ ملي كنحكها كتجيني سايحه بزاف وكتعطي لي هذاك لاصوص طوماط. انا تنبغي يبان شويه صوص طوماط، شويه كلشي يبان وصافي. فوالا غادي ندير هذاك البغيير نقلب عليه. ها هو غندير البغيير ديالي حتى هو من الفوق. فوالا وهذه غادي نزيد ليها شويه تاع لي زير دو بروفونس من الفوق غير لا نسمه. شويه لي زير دو بروفونس من الفوق. هذه على حسابي. جربوها راها كتجي روعه. دوزيام بيتزا بريت au secours. La troisième et la dernière sauce tomate دائما.
الفران عندي راه ديجا سخون، درتو على الموديل، درت على واش نقولوا ليه، انا عندي سيستيم ديال بيتزا كيطيب على 210 سيستيم اوتوماتيك، ولكن تقدروا ديروه نتوما الفوق والتحت. allumez le four à 200 le sol et le haut et préchauffer par exemple préchauffer par avant, voilà, 180 à 200 degrés, oh là là, 180 à 200 degrés. الناس اللي ما عندهمش السيستم ديال البيتزا غادي ديروا الفران يكون سخون بزاف. الناس تاع هذا الفران ديال الغاز تاع البلاد يكون سخون من قبل، سخن مزيان مزيان مزيان، خصو يسخن مزيان من قبل، وغادي ديروا ليه وغادي تدخلوهم قولوا واحد ردوا لهم البال 15 دقيقه حتى راه عندنا غير لاباط اللي خصها طيب، كلشي راه عندنا طيب، والا هذيك ديال الكفته راه خصها شويه ديال الطياب زايد بيان سور. فوالا هذه ديال الطون مزيان. انا زدت شويه تاع لي شامبينيون، مشيت شفت كان عندي شويه هانتوما. من بعد ما ساليت انا زدت ليهم كما قلت لكم، زدت واحد شويه ديال الفران عندي هو سخن، ندير غير الفلاش البورطابل. فوالا زدت واحد شويه ديال لي شامبينيون، قلت لكم عندي لي شامبينيون معلبين. الفران سخن، غادي ندير البيتزا ديالي، غادي ندير ليها شويه ديال الكغويير اللي بقى ليا، زدت شامبينيون وزدت لي زوليف نوار ما كنتش قلتهم في المقادير. فوالا صافي، ها هي واجده، حتى هي غادي ندخلها الفران. وها هما لي بيتزا ديالي. من بعد ما هانتوما ها ديال الكفته، ها ديال اللي كنا كيراقنا لكم، غادي نزيدوا ليها شويه تاع الفرomاج دو شيفر من الفوق، غير شويه، هو شويه مجهد ولكن انا كيعجبني. الكفته غندخلهم هكا في هذا السيبور الفران. قلت لكم البروغرام اللي درت ليه انايا 210 210 دوغري. غادي نخليهم تقريبا عندي 21 دقيقه، وغادي نتلاقاو من بعد باش نشوفوا الشكل النهائي ديال لي بيتزا ديالنا. لا جو لي انفورنير à 210 degrés programme pizza. Je vais les enfourner environ 20 minutes. Je vais surveiller bien sûr la cuisson et on se voit tout à l'heure pour le résultat final. À tout à l'heure. بغيت غير نوريكم انا كيفاش كندير. ديال هذا السيستم ديال البيتزا غادي نخليهم يطيبوا هكا خطره وحده ونتلاقاو من بعد. اتوتالا. والان ها نتوما كتشوفوا من بعد ما طابوا لي بيتزا ديالي، ها نتوما هاني زيت البختال باش نمشي معكم هكا مزيان باش تشوفوا لي بيتزا ديالي. اي فوالا مي بيتزا après 20 minutes de cuisson. ها هما، هادي تاعت الطون، هادي تاعت الفيوند، هادي تاعت لي كناكي وشيفر اي كريم فريش. فوالا و celle-là c'est au viande hachée, à la viande hachée. Voilà, vous avez vu la viande hachée, elle est pas du tout sec, vous avez vu, regardez, et la crème, je vais vous montrer exactement, regardez la pâte, vraiment elle est très légère, cuite, hop, tout est cuit. Je vais même vous couper une, je vais essayer de vous couper une, je tiens le portable pour ça. Je coupe celle-là, c'est le temps, ma préférée. Non, c'est les claquets, ma préférée. Voilà, vous avez vu, regardez-moi ça. Léger, bien cuite, franchement n'hésitez pas à les tester. Voilà. Alors voilà, كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش تابوناو في لاشين ديالي الناس اللي مازال ما تابوناوش. نتمنى لكم امسيه سعيده، ونتلاقاو غدا ان شاء الله وصفه جديده. الى اللقاء.